السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة ليديليستو حكيمة، كنرحب بكم في فيديو جديد اللي غادي يكون اليوم خاص القرص او لا قراشل او اللي بغيوش. وصفة بنينة وسهلة وتيجيو مفشفشين وحمر وزويونين، ونتمنى تجربوها وتعجبكم الفيديو. ونبداو بسم الله مع المقادير. اول حاجة كنوجدوا لو فان. داك لو فان يعني كنديروا الخميره تفاعل باش ملي كنعجنوا بها تعطي مفعول، تعطي نتيجه. تنحتاجوا ربعه ديال الماء دافيه، كنديروا فيها كاس لاروب ديال السكر ومعلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز حبيبات. تنديروا هاد المكونات هادو، كنزيدوا عليهم 2 معالق ديال الحليب بودره ديال نيدو، وتنخلطوا المكونات كامله وغادي نخليوها تفاعل. يعني غادي نخليوها غادي نخليو داك الخميره تطلق وتتفاعل باش تعطينا نتيجه مزيانه، باش تجي في العجينه كتذوب بسهوله وكتعطي نتيجه مزيانه. تنغطيوها وتنخليوها ترتاح واحد 10 دقائق هكاك. على ما كنشوفوا ديك البوقات كيبداو يخرجوا، يعني راه الخميره بدا المفعول ديالها يبان. عاد غادي نمروا للمرحله ديال العجين. قلت لكم بعد ما خلطنا هاد المواد كامله تنغطيوها بسميتو بالفيلم اليمونتير ونخليوها مده 10 دقائق. الا كان الحال سخون راه دغيا كتبان كتفاعل. كان الحال برد كنخليوها شويه د الوقت اكثر، اولا كنديروها في شي بليصه اللي ما فيهاش الكورون دير، كتكون شي قنيت هكايا مغطيه وراه دغيا تيبان المفعول. لان الماء ما خصوش يكون سخون بزاف، يكون هي دافي، حيت الا كان سخون غادي يقتل لينا داك الخميره. بعد ما دازت داك المده هذيك تنزيدو كاس ديال الياغورت. انا درت ياغورت طبيعي بلا سكر بلا حتى شي نكهه. بغيتو ديروا نتوما شي نكهه كيبقى لكم الاختيار. تنضيفوا عليه 2 ديال البيضات كاملين، 2 الحبات البيض، وتنزيدوا ربع كاس ديال زيت المائده. ربع كاس لا غير. انا درت نكهه ديال السكر ديال الزهر اللي بالمذاق ديال الزهر. درت 2 ديال الخنيشات، تعجبني داك المذاق في القرص. كنضيفوا على هاد المكونات اللي درنا كاملين، زدنا الزيت، زدنا البيض، زدنا المنكه، وزدنا الكاس ديال الياغورت. تنخلطوا كل شيء غير بالطراب اليدوي، هي تيمتزج كل شيء وصافي. ماشي يعني كنطربوه باش يضاعف ولا، غير باش كيتخلط كل شيء. المواد كلها كتخلط. وما قلت لكمش كنزيدوا خماره مع الطحين هذيك. حتى كنبداو نديروا الطحين عاد كنضيفوا الخماره. انا هذا القرص هذا هز ليا 600 غرام ديال الطحين. هو على حساب الطحين، على حساب كاين الطحين اللي تيشرب راه غادي تكتفيو ب 500 غرام، يعني نص كيلو. الا كان الطحين ما كيشربش بزاف، انا هز ليا 600 غرام. 600 غرام على 500 غرام. كنخلطوا بيدينا، غير ما كندلكوهم ما والو. تنخلطوهم يعني تنجمعوا العجين لا غير كيتجمع وصافي. تيجيو هاد القرص كيجيو زوينين، تيجيو رطب ومهويين والمذاق ديالهم زوين. ما بين قرص بغيوش فيه يعني المزيجين، ماشي قرص بلدي 100% وماشي بريوش عاوتاني 100%، ما بينه وبين، ولكن تيعطي نتيجه زوينه، كيجي رائع. كنبقاو كنضيفوا الطحين وتنخلطوا بيدينا. تنديروا قبيصه د الملحه ما عمرنا نساوها، هي اللي كتبين الذوق ديال الحاجه، هي اللي كتطلع المذاق. تقدروا تزيدوا ليهم الجنجلان والنافع الا بغيتيوهم يجيكم قرص بلديين. كتزيدوا النافع والجنجلان. تقدروا ديروا مسيكه حره واحد شويه، طحنوه دقوه بليتو مع طريف السكر وتخلطوه معاهم تعطي مذاق مزيان. انا ما درتش هادشي هذا كله، ولكن الا بغيتو تضيفوه نتوما يمكن، غادي يعطي عاوتاني شكل اخر، غادي يجيو زويونين اكثر.
ها نتوما كتشوفوا كنبقى نخلط ونزيد الطحين حتى كتجمع لي العجينه. انا قلت لكم دخلت ليا 600 غرام. زدت مع هذا الطحين هذا خنيشه ديال الخميرات الحلوه. تنبقى نخلط ما كندلكش، هي كنجمع. هي لو طون فين تيتجمع ليا العجين كامل كيتلم كامل وصافي. تنتبع العجين ديالي حتى كيتجمع كامل مزيان. تيكون عندي انا غادي نضيف 2 المعالق ديال الزبده حيوانيه من الاحسن، غير هي خصها تكون بحراره المطبخ، تكون رطبه، ماشي تنكونوا يلا خرجناها من الثلاجه. كجميع المواد اللي خدمت بهم كل شيء كنت جبتهم الثلاجه بشحال، البيض وكل شيء كان بحراره المطبخ. ملي كيتجمع ليا العجين تنضيف ليه 2 المعالق ديال الزبده رطبه، هانتوما كتشوفوا، وكندخلهم في العجين. هاد الزبده هذه هي اللي كتعطي هذيك لاسبي ديال البغيوش، يعني تيجيو رطبين وكيجيو كيلمعوا، تيجي الشكل ديالهم زوين بزاف. نتمنى تجربوا هاد الوصفه هذه وتخلوا لي التعاليق ديالكم كما العاده وتشجعوني. ترحب بالمنخرطين الجداد اللي عندي في القناه، وكنتمنى المحتوى ديال القناه يعجبهم ويكونوا لي فدالي ان شاء الله. وتنجد الترحاب بالمنخرطين ديالي القدام، وكنشكرهم على الوفاء ديالهم وعلى التشجيع ديالهم الدائم، وكنتمنى من الله نكون دائما كنجيب لكم شي اضافه جديده ويكون محتوى القناه في المستوى. تنغطيو العجينه ديالنا وكنخليوها تخمر حتى كيتضاعف الحجم ديالها. يعني الا كان الحال سخون راه ديك الساعه الا ربع هكاك كتكون طلعت مزيان. كان الحال بارد كنقدروا نديروا ديك العمليه ديال اننا نسخنوا الفران على 40 درجه ونطفيوه ونديروا ديك العجينه فيه تخمر، راه كتطلع دغيا دغيا. بعد ما كتخمر لنا العجينه ديالنا كنخويوها من الهواء، تنوجدوا لاباغاي اللي غادي ندهنوا به الوجه ديال البغيوش ديالنا. درت شويه ديال القهوه سريعه الذوبان، خلطتها بقطيره د الماء وزدت عليها صفر بيضه. العجين ديالنا وراه خمر، دابا كنخويه من الهواء. يفول ديغازي دائما كتخوي منه الهواء غير بشويه بالعقل. كنوجدوا اللاطه ديالنا د الفران وتنديروا الفران يسخن، الفران على 180 درجه دائما. كنخليوه واحد ربع ساعه عاد نديروا فيه القرص ديالنا. انا عندي هنايا واحد لاستيس كنديرها دائما مع القراشل ولا مع البغيوش، كندهن يدي بالزبده رطبه باش تيجيو ديك البغيوش كيجيو تيلمعوا وكيجيو رطب، يعني كيجي الوجه ديالهم تيلمع ورطب والداخل ديالهم خلاص راه رطب. معنا ما نقولوا ديك الزبده كتعطيهم اللمعان وكتعطيهم رطوبيه. تنديروا القياس اللي بغينا، الا بغيناهم يجيو يعني قد كنستعملوا الميزان. لاطاي اللي بغينا حنايا، بغيناهم كبارين راه كنديرهم كبارين، بغيناهم صغيورين راه غنديرهم صغيورين. الا درتوا الميزان راه كيجيوكم قد يعني نفس لاطاي. تنخليوهم تنقرصوهم ونحطوهم يرتاحوا شويه وعاد تنقرصوهم بيدينا. كنقرصوهم مزيان. هاد المرحله هذه ما تنخليهمش يخمروا بزاف، يعني غير الوقت فين كتسخن الفران كنديرهم يطيبوا، لان ديجا راهم خمروا الخميره الاولى، يعني راهم واخدين حقهم في الخميره مزيان. تندهنوا لهم الوجه ديالهم داك الخليط اللي وجدنا كامل. بون انا ما درتش الجنجلان في العجينه، درت عليهم هنايا شويه ديال اللوز كونكاسي، يعني اما اللوز كونكاسي اما لي زاموند افيلي، اللوز افيلي، اما الجنجلان الابيض، داكشي اللي بغيتو نتوما تذوقوا به. هما هادو القرص ديالنا. بعد ما طيبناهم 25 دقيقه دازت ربع ساعه الاولى من التحت، والوقت اللي بقى شعلت الفران يعني الفوق والتحت وعطانا هذا المنظر هذا. جاو رائعين ورطب
ومذاقهم رائع حتى هو، لا شكلا ولا مضمونا. ونتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه وتخليو لي التعاليق ديالكم وتشجعوني بلايكات واشتراكات والبارطاج مع العائله. ونتمنى نكون دائما عند حسن الظن ديالكم، والفيديوهات ديالي تيجيبوا لكم شي اضافه. وخليتكم على خير، والى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.